السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام أحبتي في الله، نتمنى تكونوا بخير وإن شاء الله ربي ينعم عليكم بالصحة والعافية، ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتي اللي نتمنى من كل قلبي أنه ينال إعجابكم. فيديو اليوم كما راكم تشوفوا مع تحضيرات نتاع رمضان، وانتم واش درتوا فيها؟ بديتوا تحضروا ولا مازال ما بديتوش؟ كاش ما شريتوا ولا ما شريتوش مازال؟ راكم عارفين بلي كاين حويجات نبغوا نحضروهم مده قبل شهر رمضان باش ما ياخذوش لينا الوقت وما ياخذوش لنا من جهدنا ومن صحتنا. كما راكم تشوفوا انا الطاولة راهي معمره بالاعشاب والتوابل والمكونات اللي راح نحضرها. كما راكم تشوفوا هنا هذه الكليله، هذه الكليله شريتها الصراحة نتاع هاد العام، جديدة ونوعية جيدة ونظيفه ونقيه. شريتها ب100,000 للكيلو، شريتها من سوق بودا. بالنسبة اللي بغات تعرف منين شريتها يسالوني في التعليقات وانا نقول لكم. ها هي وراهي، شريت كيلو لانه نحتاجها كما تعرفوا، نحتاجها للحليب ونحتاجها للحسا، فلذلك نشري هذه ونشري المطحونه كما راكم تشوفوها هو كاملة. هذيك الجهة فيها التوابل، هذيك الجهة فيها عطور القهوة، وهذيك الجهة الثانية فيها التوابل تاع الحسا. المهم الكليله واش درت ليها تمتم، يعني كي شريتها وجبتها غسلتها مليح بهذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه، صبيت عليها الماء. هي الحقيقة جديدة نتاع هذا العام، يعني تلقاو نتاع 80,000 70,000 85 75، ولكن هذه نتاع 100,000 90,000 النوع الجيد. انا شريتها 100,000 الكيلو. المهم غسلتها صفيتها واحد ربع ساعة في الصفايه، ومن بعد درتها نشرتها كما راكم تشوفوا بمنديل نتاع المطبخ يكون نظيف، ودرتها في الشمس، حطيتها برا يعني في الهواء باش تنشف، يعني ليلة فقط وحده، ومن بعد نجمعها تكون يابسة. وشريت هنا هذه، طبعا هذه اللي راكم تشوفوا فيها الكليله المطحونه اللي راح نستعملها في الكعبوش ولا في الرفيس، كل واحد واش يدير. انا نستعملها في الكعبوش. سناو نحل معاكم ال sachet باش تشوفوا كيفاش دايرة هي وراهي. المهم هذه باش هي مطحونه، ولكن انا نزيد نغربلها في العمى باش هكا ناخذها بودره. انا ما نبغيش الكليله تكون حرشه هكا تقزقز وانتم تاكلوا في الكعبوش تقزقز لكم، فنبغيها تكون ناعمة، فلذلك راح نغربلها. شريت 2 كيلو كما راكم تشوفوا، وصيت عليها جاتني، وراهي كاينه موجودة، لا بغيتو نكتب لكم في التعليقات وين شريتها. وهذا تمر البطانة، وكاين عده انواع، كاين الغرس وكاين بنت خباله وكاين ازرزه. انا شريت بنت خباله اللي هي 30,000 للكيلو. كي راني نعرف المحلات اللي يبيعوا، لو بغيتو نوريكم وين يشرو نقول لكم في التعليقات. المهم كل الفيديوهات راني صورتها لكم راح تنزل تواليا تحضيرات رمضان. نلتقي في فيديو جديد ان شاء الله، دعواتكم لي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنساوش اني احبكم في الله. سلام.